يروي الشيعة في كتبهم رواية شركية يتعبدون بها وينسبونها إلى علي رضي الله عنه. تقول الرواية أن علي رضي الله عنه قال أن كل ما في الكتب السماوية موجود في القرآن، وكل ما في القرآن موجود في الفاتحة، وكل ما في الفاتحة موجود في بسم الله الرحمن الرحيم، وكل ما في بسم الله الرحمن الرحيم موجود في الباء، وكل ما في الباء موجود في النقطة التي تحت الباء، وأنا النقطة التي تحت الباء أي علي رضي الله عنه. فكل هذا عند علي، فعلي هو مبدأ الوجود، وأن الخلق خلقوا من ذاته، فهو الذي أوجد هذا الخلق لأنه كان موجود قبل هذا الخلق. وهذا معنى كلمة أمير المؤمنين سلام الله عليه: أنا نقطة الباء، يعني أنا مبدأ الوجود. نقطة الباء يعني أنا مبدأ الوجود. أصلا أيها المعمم الكاذب، القرآن الكريم لم يكن منقوطا حينما أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم وقام كتبة الوحي بكتابته، لم يكن منقوطا. فحينما دخل العجم إلى الإسلام وبدأت الأخطاء تظهر في قراءتهم، تم تنقيط القرآن حتى لا يخطئوا في التلاوة. فمن أين أتيتم بهذه المعاني وحرف الباء والنقطة التي في الباء وأن عليه مبدأ الوجود؟ من أين أتيتم بهذه الأكاذيب أيها الشيعة عمائم مزيفة؟